أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. पारा नंबर 5 रुकू नंबर 11 पारा नंबर 5 रुकू नंबर 11 इन्नल लज़ीना तवफ़्फ़ाहुमुल मलाइका أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ ضربتم في الأرض فليس إن الذين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ولم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصير إلا المستضعفين من الرجال والنساء والوالدين لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيل.